السلام عليكم، معكم حفظان يوسف. واليوم غادي ندويو على ليكيفالونس دي زيفي. ليكيفالونس دي زيفي كندويو عليها جينيرالمون ملي كنبغيو نبدلو ان ايفي كونطخ ان اوتر ايفي، ولا ملي كنبدلو بزاف ديال لي زيفي كونطخ ان سول ايفي. والسؤال المطروح هو فوقاش كنحتاج انني نبدل لي زيفي اللي عندي. هنا نقدروا ندويو على جوج ديال الحالات. الحاله الاولى ناخذ فيها واحد ليكزامبل. مثلا بعت واحد لا مارشانديز وعطاني لو كليون ديالي واحد ليفي دو كوميرس، واللي خصني نتسنى حتى توصل لا دات دو ليشيونس ديالو عاد ناخذ الفلوس اللي كانت سال لو كليون ديالي. المشكل هو ملي بقات واحد 10 جوغ على لا دات دو ليشيونس عيط ليا لو كليون ديالي وقال لي انه ما عندوش الفلوس وما غاديش يقد يخلصني في هذيك لا دات. واش كاين امبوسيبيليتي باش نصبر عليه واحد 10 جوغ ولا 20 جوغ دو بلوس؟ وهنا الا وافقت على لا دوموند ديالو غادي خصنا ولا بدا نحيدو هذاك ليفي دو كوميرس القديم ونعوضوه بواحد جديد. علاش؟ حيت ما يمكنش لينا اننا نموديفيو ان ايفي دو كوميرس، ودونك في هذه الحاله غادي نصايبو ان ايفي دو كوميرس جديد وفيه ان دات ديجيونس جديده. وغادي خصنا ولا بدا نبدلو لا فالور نومينال ديال ليفي، حيت نقد نقول لو كليون ديالي طونك انا غادي نتسنى عليك 10 جوغ ولا 20 جوغ دو بلوس راه غادي خص لا فالور نومينال تزاد. وإلا تزادت لا فالور نومينال هادشي ما كيعنيش انني غادي نربح اكثر، بالعكس الا بقات لا ميم فالور نومينال غادي نتعتبر انا اللي خاسر. وهادشي غادي نفهموه ملي غادي نديرو ان ابليكاسيون. دونك في لا براتيك تيقولوا لينا انه باش نبدل ان ايفي دو كوميرس بان اوتر ايفي دو كوميرس خاص لي دو زيفي يكون عندهم لا ميم دات دو نيغوسياسيون، وهي لا دات اللي غادي نبدلو فيها ليفي كونطخ ان اوتر ايفي. وفي هاد لا دات دو نيغوسياسيون لي دو زيفي خاص يكون عندهم لا ميم فالور اكطويل، يعني لا فالور اكطويل ديال ليفي كي ان اوتر ديسبوزيسيون كيكون خصها تساوي لا فالور اكطويل دو ليفي دو رومبلاسمون. وهاد لي دو كونديسيون هما اللي كيخليو انه حتى واحد ما يضيع لا لو كوميرسون لا لو كليون ديالو. دونك ديجا شفنا كيفاش كنحسبوا لا فالور اكطويل من قبل، وقلنا راه هي لا فالور نومينال ديال لي في، يعني شحال كنتسالو لو كليون ديالنا ناقص لي سكونط، يعني لو بري ديال لو سيرفيس ديال لا بنك. دونك فين ما كنسمعوا ليكيفالونس دو دو زيفي ولا لو رومبلاسمون دان ايفي باغ ان اوتر ايفي، راه هادي هي ليغاليتي اللي غادي نخدموا بها. لا فالور اكطويل ديال ليفي اللي عندنا كتساوي لا فالور اكطويل ديال ليفي دو رومبلاسمون. لا فالور اكطويل كيف ما شفنا من قبل كنرمزوا ليها با صغيره، وكتساوي لا فالور نومينال اللي كنرمزوا ليها ب في موان لي سكونط اللي كنرمزوا ليها ب او صغيره. وشفنا من قبل ان لي سكونط راه كتساوي لا فالور نومينال فوا لو طو فوا لا دوري، وهاد ليغاليتي هي اللي غادي نخدموا بها في لي زيكزارسيس. نشوفوا اون ابليكاسيون. Quelle est la valeur nominale d'un effet de commerce d'échéance le 28 juin afin qu'il soit négocié le 20 mars de la même année, en remplacement d'un effet de commerce de valeur nominale de 8000 dirhams et d'échéance le 15 mai, remis à l'escompte le 20 mars de la même année, au taux d'escompte de 13%. دونك هنا عندنا المعطيات ديال جوج ديال لي زيفي. ديما لي في القديم كنلقاو المعطيات ديالو كاملين، كنلقاو لا فالور نومينال ديالو لو طو ولا دوري. الوغ كو لي في اللي غادي نصايبوه جديد باش يعوض لينا ليفي القديم غادي ديما خصنا اين انفورماسيون سوا لا دوري سوا لا فالور نومينال، وكيطلبوا منا نقلبوا عليه. ديما لي دو زيفي كتكون عندهم لا ميم دات دو نيغوسياسيون وكل واحد فيهم كيكون عنده ان دات ديشيونس مختلفه. Quelle est la valeur nominale d'un effet de commerce d'échéance le 28 juin afin qu'il soit négocié le 20 mars de la même année en remplacement d'un effet de commerce؟ هذا هو ليفي جديد باش عرفناه حيت لا فالور نومينال ديالو ما كايناش، خصنا حنا نقلبوا عليها، ولا دات دو ليشيونس ديالو ديما كتكون فايته لا دات دو ليشيونس ديال لي في القديم. دونك كنقلبوا على لا فالور نومينال عندنا لو طو بور لي دو زيفي اللي هو 13%. لا دوري كنحسبوا العدد ديال الايام اللي كاينين ما بين لا دات دو نيغوسياسيون اللي هي لو 20 مارس ولا دات دو ليشيونس اللي هي لو 20 جوان. وليفي القديم عنده une valeur nominale de 8000 dirhams, le taux ديالو 13%, la durée هي le nombre de jours ما بين la date de négociation اللي هي le 20 mars و la date de négociation اللي هي le 28 juin. غادي نحسبوا la durée ديال كل effet. Déjà شفنا كيفاش كنحسبوا la durée. Pour le premier effet, la date de négociation هي le 20 mars. Le mois de mars soit كنحسبوا الايام اللي بقات فيه ولا كناخذوا العدد ديال الايام اللي فيه واللي هي 31 ناقص لو موا شحال داز فيه 20 جور، دونك غادي ناخذو 11 جور في مارس. لو موا دافريل ولو موا دو مي غادي ناخذوهم كاملين، وجوان غادي ناخذو فيه عدد الايام اللي دازو واللي هما 28 جور اللي غادي تعطينا واحد المجموع ديال 100 يوم. بالنسبه لو دوزيام ايفي لا دات دو نيغوسياسيون هي لو 20 مارس غادي ناخذو فيه 11 جور، افريل غادي ناخذوه كامل وغادي ناخذو 5 جور اللي دازت في ماي.
اللي غادي تعطينا واحد المجموع ديال 46 يوم. دابا عندنا كاع لي دوني، غادي نحطوا لا فورمول ديالنا وغادي نعوضوا فيها. وهنا طونك عندنا في جوج مرات نقدروا نعملوا بها وتولي عندنا في فاكتور 1 موان لو طو اللي هو 13% فوا لا دوري اللي هي 100 جور سور 36000 كتساوي في اللي هي 8000 ناقص 8000 فوا 13 فوا 46 سور 36000 اللي كتساوي لينا 1 ناقص 13 فوا 100 على 36000 غادي تعطينا 0.96 في. وهنا من الأحسن ناخدو كاع لي شيفر ابخي لا فيرغول باش يعطينا ان ريزولتا كوريكت. و دو لوتر كوتي في موان او غادي تساوي لينا 7867.11. دونك دابا غادي نخليو في بوحدها ونديو 0.9 في الجهه الاخرى. و طونكو عندنا ان مولتيبليكاسيون فاش غادي نبغيو نبدلو ليها البلاصه ونحطوها في الجهه الاخرى غادي تهبط للمقام وغادي تولي عندنا في كتساوي 7867.11 على 0.9 وغادي تعطينا واحد لو ريزولتا ولا واحد لا فالور نومينال ديال 8161.84 درهم. وهنا كنلاحظوا ان لا فالور نومينال ديال لي في جديد كبر من لا فالور نومينال ديال لي في القديم واللي كانت هي 8000 درهم. وداكشي اللي كنا قلنا في الاول باش لو كوميرسون ما يضيعش خاص لا فالور نومينال ديال لي في جديد تكون كبر من لا فالور نومينال ديال لي في القديم. وباش نعرفوا ان هادشي اللي درناه صحيح غادي نفيريفيو لا فالور اكطويل ديال لي في 1 ولا فالور اكطويل ديال لي في 2 ونشوفوهم واش مساويين. وكيف ما كنشوفوا لا فالور اكطويل ديال لي في 1 غادي تعطينا 7867.11 درهم وديال لي في 2 اللي ديجا حسبناها حتى هي كتساوي لينا 7867.11. دونك هنا نقدروا نلقاو دي زيكزيرسيس اللي كيعطيونا فيهم لا فالور اكطويل ديجا محسوبه ويعطيونا نحسبوا لا دات دو ليشيونس ولا ميثود دو كالكول غادي تبقى هي. الحاله الثانيه هي ملي كيكون عندي بزاف ديال لي زيفي وكنبغي نبدلهم بان سول افي. مثلا ان كليون ولا بزاف ديال لي كليون عطاوني دي زيفي وكل افي عنده ان دات دو كرياسيون اون دات ديشيونس اون فالور نومينال اللي مختلفين. وفي بلاصه ما غادي نبقى نتسنى كل افي حتى يوصل لا دات دو ليشيونس ديالو عاد ناخذ الفلوس نقد نجمعهم كاملين في ان سول افي وغادي نبقى نتسنى ان سول دات اللي غادي ناخذ فيها لا توتاليتي واللي كنسميوها لا دات ديشيونس كومون. وهكا غادي يولي عندي ان سول افي واللي كنسميه ليفي اونيك. وباش نلقاو ليشيونس كومون غنديروا لا ميم ميثود اللي استعملنا من قبل، يعني خاص لا فالور اكطويل ديال هاد لي زيفي تكون كتساوي لا فالور اكطويل ديال ليفي دو رومبلاسمون. يعني ا ديال ليفي اونيك كتساوي ا ديال ليفي 1 بلس ا ديال ليفي 2 بلس ا ديال ليفي 3. وباش نفهمو مزيان غادي نشوفو une application soit un effet de commerce U de valeur nominale V égale 42400. donc هذه هي la valeur nominale ديال l'effet اللي غادي يعوض ليا les 3 effets soit 3 effets E1 E2 et E3 d'échéance respectivement le 10 avril, le 5 mars et le 10 mai de la même année et de valeur nominale respective V1 égale 10 000, V2 égale 8 000 dirhams et V3 égale 24 000 dirhams. Le 5 février de la même année, les effets sont négociés au taux de 13%. Quelle doit être la date d'échéance de l'effet unique pour qu'il soit équivalent aux 3 autres effets? هنا أول حاجة غادي ندير هي نحط كاع لي دوني اللي عندي باش نعرف شنو اللي عندي وشنو اللي خاصني. عندنا كاع لي زانفورماسيون كونسيرنون هادوك لي 3 effets qui sont à notre disposition وبغينا نبدلوهم. وعندنا لا فالور نومينال و لو طو ديسكونت ديال ليفي اونيك، يعني كنقلبوا على لا بيريود اللي هي ان ديال ليفي دو رومبلاسمون. وغادي نحسبوا لا دوري ديال لي زيفي القدام بلا ميم ميثود اللي كنحسبوا بها ديما. بور لو بروميير افي عندنا من لو 5 فيفريي وهنا ما عطيناش لاني واش 2017 ولا 2018 ولا 2019 دونك غادي ناخذوا غير 28 يوم في لو موا 2. الا كانوا عاطيننا العام راه كنشوفوا واش فيه 29 ولا 28. دونك من لو 5 فيفريي حتى لو 5 مارس اللي غادي يعطينا 28 يوم. لو دوزيام افي عندنا من لو 5 فيفريي حتى لو 10 افريل وغادي تعطينا 64 يوم. ولو تخوازيام افي عندنا من لو 5 فيفريي حيت كاملين بهم عندنا لا ميم دات دو نيغوسياسيون حتى لو 10 ماي اللي غادي تعطينا 94 يوم. دونك دابا عندنا كاع لي زانفورماسيون بقى خصنا اكس واحد اللي هو لا دات دو ليشيونس كومون. غادي نحطوا لا فورمول ديالنا ونعوضوا فيها كاع لي زانفورماسيون اللي عندنا. لا فالور اكطويل ديال لو بروميير افي لقينا 7919.11
زائد لا فالور اكطويل ديال لو دوزيام افي اللي كتساوي 9768.88 زائد لا فالور اكطويل ديال لو تروازيام افي اللي كتساوي 23185.33. وغادي نحسبوا لي سكونط ديال ليفي اونيك اللي غادا تعطينا 15.31 ان. الحاجه اللي نقدو نديرو دابا هي اننا نديو لا فالور نومينال ديال ليفي اونيك دو لوتر كوتي، دونك غادي تولي عندنا موان 15.31 ان كتساوي موان 1526.68. غادي نضربو لي دو كوتي في موان 1 باش نانفيرسيو لي سين باش يولي كلشي بوزيتيف. دونك ان غادي تساوي لينا 1526.68 على 15.31 اللي غادي تعطينا 99.71 سوا 100 جور. شنو كتعني لينا هاد 100 يوم؟ كتعني ان لا دات دو ليشيونس كومون راه جات ورا 100 يوم من لا دات دو نيغوسياسيون. لا دات دو نيغوسياسيون هي لو 5 فيفري، يعني نحسبوا 100 يوم وراها غادي نلقاو لا دات ديشيونس ديال ليفي اونيك اللي هي لو 16 مي. بحال هاد ليكزارسيس اللي درنا دابا يقدروا يعطيوه لينا، ولكن في بلاصه ما نقلبوا على لا دات دو ليشيونس ديال ليفي دو رومبلاسمون يقدروا يعطيونا نقلبوا على لا فالور نومينال ديال هاد ليفي. وهنا كنكونوا سالينا هاد لا فيديو، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه اللي غادي ندويو فيها على ليشيونس موين.